بسم الله الأعظم، رب الكون الأكبر، تبارك اسم ربي ذو الجلال والإكرام. سبحان من قامت بأمره السماوات والأكوان، نحن العبيد تحت عرش الملك العظيم. يا من كل اسم من أسمائك تهد لعظمته الأكوان، أستغفر الله عدد أوراق الأشجار، وعدد الليل والنهار، وعدد أمواج البحار. يا رحمن يا رحمن، يا ذا الجلال والجمال والإكرام، يا مجيد يا مجيد، يا أعظم من يزيد. إلهي أنت أهل الكرم وأهل الأمل، يا أحد يا أعلى، وليس دونك أحد. يا ملك يا أعلى، وليس دونك ملك. يا من بيدك المدار كله، أدرنا إلى وجهك الكريم وصراطك المستقيم. يا رب، بأنك أنت ذو الكمال والجمال والجلال، يا من لك العظمة المطلقة، أنزل علينا غيثك الأعظم، أرجوك وأكرمنا، أنت أعظم من أكرم. يا ذا الملكوت الأعظم والسلطان الأكبر، يا من ذلت لك السماوات السبع والأراضين، يا منفردا في تقديرك ومتوحدا في تدبيرك، المهتدي من هديت، يا رب اهدنا. نحن الأموات الذي تحيينا، أنا الميت الذي تحييني، أنا الضعيف تحت قوتك، أنا العاجز تحت تدبيرك. من ذا الذي حرم حسن الظن بك رباه؟ يا عزيز يا وهاب، أنت الغالب المعطي، لا مانع لما أعطيت، تعطي الجزيل بغير حساب. يا من أنت الأعظم في الكرم، يا غنيا يا كريم، تفعل ما تريد بأمر كلمح بالبصر. يا من إذا أعطيت أدهشت في عطاياك، نعوذ بصمديتك العظمى وقوتك الكبرى من الضلالة بعد الهدى. يا عجيب الخلق، يا مبهر العين، يا محير العقل، اللهم إنا نسألك قلبا من نور، قلبا وجلا مرتجفا حيا بأمرك، وعينا هلالة بالدموع حبيبة لك. اللهم إنا نسألك من الخير كله ما علمنا منه وما لم نعلم، ونعوذ بك من الشر كله ما علمنا منه وما لم نعلم. يا قوي يا عزيز، أنت مولاي ومولى المؤمنين، نعم المولى ونعم النصير. سبحان من خضعت لجلالك السماوات والأراضين، أنت الملك والكل في يدك، أنت أرحم مما نتخيل. ربنا لا عيش لنا إلا معك، ولا مأوى لنا إلا عندك. كم أنا ضعيف تحت عرشك، كم أنا ضعيف تحت يمينك. اللهم يا بديع، أبدع صنعتنا على أجمل صورة ترضيك. يا مالك الحظ، افتح لنا خزائن الحظ، وبارك لنا في حظنا. اللهم اجعلنا خير عبيد يقدسوك على وجه الأرض. اللهم يا قدير، اصنعنا لنفسك، اصنعنا بعينك. اللهم أسعدنا بك ولا تحرمنا منك. ربنا أدخلنا مدخل صدق، وأخرجنا مخرج صدق، واجعل لنا من لدنك سلطانا نصيرا. يا من يدك العليا، يا من يدك ليس دونها كريم، يا خالق اليسر، يسر لنا من لدنك. يا خالق الأمل، يا من ليس دونك أمل، وعزتك وجلالك، إني على بابك، على بابك وهو بابك سبحانك. يا من بابك أعظم الأبواب، يا من بابك الأكبر، أنا ملك لك ربي، عبد من عبيدك. يا مالكي يا محييني، يا جامعي يا مقيمي،
تحت سلطانك طريح، تحت عرشك جريح، أطلب منك بأنك الرحيم أنزل علينا الغيث، غيث من كريم خزائنه لا تنفذ. سبحان من تلألأت لجلاله وجماله البحار والأكوان، يا محصي يا محيط، يا مبدي يا معيد، لك الملك والكبرياء في السماوات والأرض، يا محير العقول بعظمتك، يا مسيطر، يا مخرج الخبأ.